انا اتحدى انه راح نصطاد سمك، واتحداك. إيه؟ انا اقول إن ما نصطاد، نقعد بال3 ساعات ما نصطاد واحده. وانا اقول نصطاد. طيب. ايش الرهان؟ قاعد ياكلها، اكلها. اقول قاعد يعضها ويمشي، صور زين. انت اصبر اصبر. سوي شلون انا متوتر. والله راح اتخبى. الله. وين رقم الرحله؟ مسكها. يا اخي. فاروق. تمام. شباب. اتفقنا. تابعوا الفيديو للنهايه اللي راح يصير تحدي، اذا اصطدنا سمكه. على ال3 ساعات انا بحكي. ما الا 3 ساعات، ممكن انا بدقيقه واحده نصطاد. Do you love me? Do you need me? حياكم الله اصدقائي، رجعنا وياكم فيديو جديد. هذه المره الفيديو كلش مختلف. اليوم احنا بمحل صيد، مثل ما تشوفون اكو سكاكين، اكو مسدسات، اكو اسلحه هنا للصيد. احنا اليوم راح نروح للبحر. شو نسوي بالبحر؟ كل واحد راح يصطاد غدويته هناك، يعني راح نصطاد سمك. اللي راح يصطاد راح ياكل، صح لو لا؟ راح يشبع بطنه، واللي ما راح يصطاد راح يظل جوعان. اكو هنا سنارات، اكو هنا هواي اغراض، شوفوا مال السمك للصيد وهاي الشغلات والسوالف هذا. بس احنا اليوم راح نروح للساحل، فما راح نحتاج هذه الشغلات، يعني تجهيزات كلش قويه. فاخذنا هذه الشغلات الجاهزه، الي واحد واحمد لاحمد واحد، المصور احمد فاروق، والحسني واحد. واخذنا هذا يسموه بالتركي solucan. دقيقه خل اطلع لكم اياها. يعني شلون اقول لكم، دود مال الصيد. هنا اكو دود بعد عايش، راح نستخدمه اثناء الصيد. فاذا قدرنا نصطاد خلاص خيرا على خير، ما قدرنا نصطاد راح شنو؟ نظل جوعانين. فهسه خلينا ننطلق يلا. وهسه اخذنا الغراض ورايحين وين؟ الحسني. يلا. هنا الدود اللي اخذناه بست دود، 6 بس. فهسه قاعد اقول لاحمد فاروق هذا ال6 احنا بحياتنا ما مصطادين، هسه نذبها وراح تروح وما نقدر نصطاد وراح نظل جوعانين. فاحمد فاروق قال لي اول شيء نجرب حظنا بالخبز، اذا ما قدرنا نصطاد نستخدم الدود حتى ما تروح حرامات. هذا حسني قاعد ينتظرنا بالسياره، خلينا ننطلق، لا تندعم انا اقول لك من تعبر السياره يعبر. حاليا احنا شباب بميدان طرابزون، ميدان طرابزون، حسني السايق، احمد فاروق المصور، راح اصورهم بس هسه خلينا نصعد. يلا ننطلق. Şey abi, salatalık alabilir miyim? حاليا قاعد نشتري فواكه. فواكه شنو؟ خضروات للصيدة. هاي اذا اصطدنا خيار هذا يكفينا. بس اخذنا الطماطم والخيار مالتنا، وحسني قاعد ينتظرنا. خبز، خبز نحتاج خبز. من هنا. ايه راح اخذ خبزايه اكفي ولا لا؟ خبزايتين او 3. دقيقة. İki tane istediniz herhalde. Evet. 300 lira. 3 lira mı? الخبزة ben 5 lira verdim mi? Verdim. Ben Ha. size 2 lira vereceğim ama isterseniz vereyim. 3 lira. Ha tamam. Bunu mu verdim ben? Evet. Tam karıştı. Aa, Tamam. yok pardon. Ben onu abiden aldım. Tamam işte o yüzden ben bir saniye, benim 5 liram vardı ya, o yüzden çıkardım bak şurada. الخبزة بليرة ونص، شوفوا انواع الخبز اللي عندهم، صورهم. فهسه راح ننطلق. Hangi Teşekkürler. kanal abi? Ben YouTube kanalım var da. جينا الماركت، طبعا دائما مستعجلين من السيارة والموقف وهاي المشاكل، فحسني يريد نوع يعني. Alo والله ما بعرف. احمد تشرب iced tea؟ Iced tea؟ اشرب لا عادي. تكتر من الموز يا احمد. تحب الموز يا قرد؟ طبعا قلت لحسني خلينا ناخذ فحم لانه راح نصطاد سمك ولازم نشويه، صح؟ فحسني قال لا لا، ممكن احنا ما نصطاد لان اول مره نروح، قال ما ناخذ فحم، اذا اصطدنا راح نروح ناخذ فحم، واذا ما اصطدنا نروح اطعم اقرب مطعم وناكل. هذا اذا اصطدت انت وياه والله فرحان نضحك، بكره راح تندم يا نصطاد. جميل. انا اتحداك واحمد فاروق اتحداك انه راح نصطاد. قدها ليش طيب؟ وهسه هذا المكان وصلنا له. حسني شو رايك بالمكان؟ حلو، انما ايه. احمد فاروق نزل تجهيزات نشيل العيش صح؟ خبز كمان، نزل الخبز، ايه خبزنا هم نزله، لانه اول شيء راح نجرب الخبز. هاي Okay. سيارة لازم ما تدخل جوا للميناء، فراح ندخل من هناك، يمكن من الطريق ولا او من هنا. خل اشوف لكم المنظر هنا. صورني انا المنظر كله، والله انا عارف، انا اللي محلل المكان. صورني. Like the attention, girl, I know you, but you're everything I want in life. Yeah. We're fighting danger like kung fu. The love I feel is deep inside. The others don't matter. It's honestly us against the world. We're the perfect team. You're my dream, and I just want it. Can't you see myself? Can't you see myself? Can't you see myself? See myself? Can't you see myself? Can't you see myself? Can't you see myself? See myself? Can't you see myself? Can't you see myself? See myself? Can't you see myself? Can't you see myself? Can't you see myself? Oh baby, if you ever need a helper, hey, you should know that I'll be there day and night. Nobody else can love you better. I'm here just to treat you right. You're the reason I'm alive. You're the only pain I can endure. And when you're not شباب يتقدم مصورنا، ترى ما حسني علمه. شباب هسه انا اتحدى انه راح نصطاد سمك، واتحداك الحين او هسه حاليا راح نتقدم للمكان اللي راح نصطاد به، وراح نجرب حظنا نذبها، اما نصطاد اما لا. ايش رايك يا احمد فاروق؟ انت برايك نصطاد؟ انا عندي فكرة، ان شاء الله نعمل تحدي. انا متفائل ان شاء الله. خلاص هو اصلا تحدي. إيه؟ انا اقول احنا ما نصطاد، نقعد بالثلاث ساعات ما نصطاد واحدة. وانا اقول نصطاد. طيب ايش الرهان؟ ان انت اصطدت وانا ما اكل. اذا انت احنا اصطدنا ما تاكل. ايوه. لا دقيقة، اذا احنا اصطدنا احنا نخسرك وجبة طعام، يعني تعزمنا بمكان، واذا احنا انت ما انت صايد بدك تاكل مرة ثانية. لا مو العشاء ما مشكلة. إيه؟ واذا ما اصطدتوا تعزموني. نعزمك. ايوه okay. ولو سمكة. ولا سمكة. لا ولو اذا يعني ولو سمكة، اذا صدني حتى لو سمكة واحدة احنا ربحانين. تمام okay. اكيد. okay احمد فاروق. تمام. شباب تابعوا الفيديو للنهاية اللي راح يصير تحدي. اذا اصطدنا سمكة على 3 ساعات انا بحكي. ما الا 3 ساعات، ممكن انا بدقيقة واحدة نصطاد. اذا اصطدنا سمكة اول راح ياخذنا عزيمة. Okay. اذا ما اصطدنا احنا ناخذ عزيمة وننطلق. امشي يلا. نطلعون فوق، احنا ما نريد نطلع فوق يا شباب. هو هذا المكان حاليا راح نوقف به، هناك برج مراقبة، خاف حسني يغرق حتى يقول help help. مسكين هو بغرق في البانيو حق الحمام. حاليا اكو شغله نبهونا عليه الصيادين، سالنا كم واحد قال انتم مكانات اللي تروحون كذا على السواحل في احجار كبيرة، فلازم لما تكبون هذه السناره اللي هي للصيد، شوفوها هذه السمكة راح افتحها، هذه لما تكبوها ممكن تعلق، يعني تشلب بحجره، فلازم تكونون يعني ما تسحبوها وتقطعوها، كبوها بعيد ولما تسحبوا على كيفكم يعني. فهنا كل احجار، لازم ننزل جوا ونقعد بمكان ونصطاد ونجرب. خلينا ننزل. رايي هناك كويس. ايه هناك هذاك الحجر الكبير، اشوفه فاروق مصورنا، صور لهم هذا الحجر الكبير راح ننزل له. خلينا ننزل من هنا حسني. صورني يا الفاروق. شوف السمك قاعد يقول لي احمد تعال تعال. احمد فاروق برا ما ننزل انت، احنا تطفي الكاميرا وتنزل على راحتك. والله صعب النزول. شوف هذا المكان ممتاز، بس لازم نكب الخيط، يعني نذب الخيط بعيد حتى نصطاد سمكة. ايه شباب، هذه السناره اللي ما اعرف وين نحط الدود، ما ادري الخبز، ما ادري والله ما اعرف، اللي يعرف يعلق لنا جو، والله ما اعرف، اول مرة اللي انا اجي اصطاد وهاي السوالف. وهنا اشترينا دود، هذا اللي باعنا اياه قال هذا لازم اليوم تستخدموه، اذا يظل يموت وما تقدرون تصطادون به. فما اعرف هذا كله ماي، خلينا نفتح شوف هذا الدود شنو، دود السمك اللي يصطادون به. ها دقيقة، شو؟ شوف الدود. بطن هذا في دود. ايش هو؟ هو هذا اللي السمك ياكلوه، ما اعرف هذا شنو النوع، يسموه سولجان. انت بتعرف كيف تستخدمه؟ والله ما اعرف، يمكن هذا ندخله بهذا. يا فالح انا فاهم. دقيقة، هذا دخلناه بهذا ودخل بحلق السمكة، كيف راح يتشلب؟ والله كانت راح تروح. المهم حاليا ندعونا اللهم كثر الصيد. اذا ما اطلع سمك قرش بهذا ربع سمك قرش، اذا ما اطلع فيها حتى تعرف. يلا طلع لك لو سمكة واحدة عشان اعزمك. يلا الحين شغل لنا اغنية ومن هنا انا قاعد، ايش عندي؟ انت ظل. ايوه احمد كيف حالك؟ وكيف اعرف انه اصطادت؟ بالشدة بتتحرك بالشدة يعني. بتحس بحركة. خليه مشدود شوية. لا توني رميتها، خليها راخيه. يمكن على طول. اقول العجينة راح تعيف الخيط. والله. اسمع نجرب، انا بجرب. لانه العجينة انا لفيتها بالماء اتركها، بعدين العجينة راح تترك نفسها. صح ولا لا؟ نجرب كذا بعد التجربة الاولى نشوف. هوا هوا هوا. والله اذا راح اصطاد والله اسوي حفلة هنا، الا خلي هذا حسني، هذا ابو راس اللي قاعد يتحدى احمد الشاعر. لك قاعد تتحدى العراقيين، انت فلسطيني، هذا جابك لجابك. انا ايش انت العراقيين؟ لا يزعل لا يزعل على راسي. لا والله حسني ورده ذهب ذهب، اموت عليك والله. غصبا عني دنشي. اقول قاعد يشد. يلا اسحب انت، اسحب. شوف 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 والله اسحب اسحب. لا تسحب كده، اسحب ولف. والله قاعد يشد. اسحب ولف في دقيقة. بس لا يطلع لي شو اسمه مثل فاره وبزون، يطلع لي حذاء. دقيقة والله قاعد يشد. طيب اسحب. ول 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 ول. اخاف حجرة. والله حسني اذا اصطاديت سمك والله لا طيح حظك. والله قاعد يشد حيل، ايش كبره. والله العظيم قاعد يشد. بس صور، شوف شوف، انا عايفها دو. ها شوف قاعد ينزل. دقيقة انا قاعد اشد حتى الخيط ما نستخدمه مرة ثانية. صور مصورنا، صور، راح اطلع سمك ماكو بكبر راس حسني اللي عاندني. يلا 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 يلا. نفسه مسكين قال حيصطاد. يلا يلا. والله اذا اصطاد يمكن من الفرح اذب نفسي بالبحر. يلا يلا شكلك ما حتصطاد عشان لا تذب نفسك. ما تورطنا. وين قاعد يسحب؟ بالله صايد، بالله قاعد يسحبني هيك، قاعد يشدني. بس خل اشوف السمك. هذا مو هو؟ وين؟ يلا اسحب. قاعد اسحب. وين؟ وين السمكة؟ دقيقة اخاف جوا متخبية. والله والماكلة عجينة واحدة. تلاقيها ذابت في المية. والله لا اقول والله كان يسحب، والله كأنه واحد يسحبها. ها شوف حتى هذه مشلبة. شباب تعذرون. ها شوف ايش قاعد اقول لك، مكسورة السناره الوحدة رايحة والله العظيم. اكلتها. ايه اكلتها وراحت. شوف هذا ضعيف كلش، لك هذا الخيط كلش ضعيف. شوفوا شوفوه كلش ضعيف والله هذا. والله ما قاعد ابرر، بس شوف الخيط واحد كله صار ماي البوب مالي. والله العظيم السناره واحدة رايحة والله. يلا اصطاد، انا قلت اصطاد. يقعد يبرر والله ما ادري ايش، والله ما ادري ايش، تعزمني يعني تعزمني. يلا جرب حظك والله ثاني. لا اصطاد حتى لو سمكة هيك هالقدوتها. يلا نجرب. المهم هذه السناره سويناها وحشراتنا هنا وكل شيء تمام. هالمرة راح نصطاد هنا وخلينا نشوف، وان شاء الله نصطاد حتى ينكسر عينك يا ولد. ان شاء الله. والله ما تصطاد باذن الله. اني حاضر جاهز مالتي، بس احط له. تعال شوفوا، تعال شوف لهم الحشرة، تعال. موتت انت ولا؟ لا لا، في حشرات هنا تحطها في السناره. بدي اشوف هذا، ايه ما احب هذه الحركات. هو لازم تشيلها من الورق؟ ايه يمكن بداخله في حشرة. قطعتها. موتها؟ شوف قتلها. كيف اطلعها لكن؟ يمكن هي عليها تحطه؟ لا مو كامل تنحط، هذه لازم تطلعها يمكن. هو ايش قال لك لما رحت جبتها؟ هي الحشرة يمكن هذه كلها يعني لازم تحطها. خلاص راح احط هذه كاملة يعني. ما اعرف يا اخوان، اللي يعرف والله يعلق لنا صدق كذي. انا من عارف، لقيتهم حيعلقوا، احنا حنكون مخلصين صيد اساسا يعني. ايش الفائدة في التعليق؟ والله قاعد ما اعرف شو. المهم يلا يلا نستفيد للمرحلة الثانية. ايوه يعني ما شرط نستفيد بعدين نتعلم. هاي شوف، هاي حطيت هيك حطيتها. لا هو خلي تدخل عليها وعلى شو اسمه، يلا بجسمها، بجسم الحشرة وبالهاي، حتى من السمكة تاخذها. يلا ارمي. يلا بسم الله. واريد عجينه للثانيه. ما يحتاج عجينه. ليش ما تحتاج؟ دقيقة المرة نرميها صح ان شاء الله. خلاص ارميها هاي كذا. اسمع هذه كيف نرميها من غير الطعم أساساً. اصبر لا اصبر لا. شباب شوفوا راح افتح المرة. اوه روح قلبي ما جاني عليا. والله المرة راح اذبه ذبه. اول شيء شباب راح اعلمكم على اساس اني صياد يعني. يلا شوف هاي فتحناها للاخير، حطوها جوا رجلكم حتى اذا ذبوها ما تروح، فهاي تشيلوها. okay الطعم لا ينرمي معاك. وي هذا تخرب. وي الطعم طار. والله والله قلت اقول لك الطعم راح منه. وهذا شوف كيف، تعال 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 قاعد ياكلها، اكلها. اقول قاعد يعضها ويمشي. صور زين انت، اصبر اصبر سوي zoom. شلون انا متوتر. والله راح اتخبى. الله وين رحنا الرحلة؟ مسكها. اصطدنا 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 حسني خسرت. اصطدنا. هلا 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 بلي يلعب توبي. سمكة ولا مو سمكة؟ لا تقول لي شو اسمه عقوقه ولا ما ادري شو اسمه. هاي تاكلها انت وهي؟ والله بناكل ناكلها. هذا همس. الحين خسرنا ولا هاي تاكلوها؟ المهم هاي تشبع احد؟ لا حبيبي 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 ما شقليته شفتها حلو. انتهى الوقت واحنا قاعدين نستنى. اسكت اسكت. ارقص ارقص رقصه سودانيه. هلا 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 هلا. ان شاء الله مالتي وكمان متوحشه يعني. متوحشه طبعا. تنترلارن تنتر تنترلا. لا تشيلها لا تشيلها، عوفها خلي يشوفوه، خلي اسوي له زوم. شوفوا خطيه والله انقهرت عليها وانقهرت على حسني. والله. هذا شوف الطعم. والسمكه الثانية يا ولد، انها الشبوط ولا المبوط ولا المدري شنو. دي الاولى ودي الثانية. شوف الثانية، شوف الثاني، شوف الثاني يا ولد، يا ولد. بس صغار. بس الماي وربحنا التحدي. ايوه نربح التحدي يعني، عشان ما يقول حسني كل دقيقة. تتحداني هو الفلسطيني ولا اني العراقي يعني، ولا تاج راسك. شوف كذا ما عندك، قاعد تتحرك. خلي طعم صغير، شوف الطعم الصغير قاعد تمسك والله. شوفوا جلدها مثل الحية. ما ادري شو اسم هذا السمك، اللي عندهم خبرة يعلقون. اوف ماكلها كلها. شوف شوفوا شوفوا، ماكله الحلقة وطالعة منها الصفحة. شوفوا الحلقة اوف فايته فوته. شوفوا الراس مال الحلقة هيجي وفايته هيجي. عشان ربك لا تحرك ايدك بس، راح اطلعها عشان تبان. راح اطلعها. طلعتها الحلقة من حلقها. دقيقة حرام، اخ والله ما اريد اذيها، بس يلا انا احب الحيوانات. واحدة صغيرة جاية بس ما بدي اياها تاكلها. ما اريد تاكل الطعم، الطعم ما تريد تعوفه، اريد اصيد بيه سمكة ثانية. ايوه افتحي حلقك يا بنتي. خليني تفتح. كذا معانا 4 سمكات. ايه يلا يلا طلع طلع طلع. اوه تحدانا ول، تحدانا. ايش هاي السردين؟ انا اكبر، انا اكبر. وانت شباب مثل ما شفتوا حسني تحدانا، تحدى العراقي والسوداني تحدى. المهم صدنا هنا، هاي متروسه طبعا، شوفوا مليانة طبعا مليانة. وصلنا لنهاية الفيديو حبايبي، بعدها راح ناخذ ونروح ناكل احنا. اذا عجبكم الفيديو like، واذا ما عجبكم هم like dislike، بالله عليكم dislike. ما عليكم من عنده. واسف على الانقطاع لان هواي صار لي عندي امتحانات، اليوم صار لنا اسبوع عطلنا، فان شاء الله اشبعكم فلوقات وفيديوهات حلوة. اللي عنده سؤال او عنده استفسار او عنده اي شغله يخص القناة، انه ايش انشر فلوقات لو اي شغله جوا علقولي، ولا تنسوني على حسابي الانستغرام. طبعا انا موجود على الانستغرام 24 ساعة يعني، تابعوني على الانستغرام، راح يطلع الحساب هنا وراح اخليه بالوصف هم، وتابعوا احمد فاروق وحسني رقيق، ويلا.